الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. أيها الحفلة، إني أريد أن أبين أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع فضيلة العلم والعلماء. رئيس الاحتفال المؤقت وحضرات الحكم وزملاء في الدروس، لقد رفع الله تعالى شأنه شأن العلم والعلماء وأعلى قدرهم، وحث على الازدياد من العلم والحرص على طلبه وتحصيله، لما للعلم من أثر في حياة البشر أفرادا ومجتمعات. ومنع سبحانه وتعالى بين المقدس لما يختص به من فضيلة العلم ونور المعرفة. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. ولقد جاءت نصوص الكتاب والسنة منبهة بفضل العلم وأهله والحث على تعلمه وكسبه، بل إن من الخصائص المميزة لأمة الإسلام عبر العصور والقرون أنها أمة العلم والمعرفة وأمة القلم والقرطاس، تمييزا لها عن الجهل والضلال. وتلك هي الصيحة الأولى المدبرة التي صدقت في آذان المسلم مع بزوغ فضل الرسالة وظهور دعوة المصطفى صلى الله عليه وسلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أيها الحفلة، إن طلب العلم وتعلمه وتعليمه وتحصيله خير ما أفنيت فيه الأعمال وأنفقت فيه الساعات، فالناس إما عالم أو متعلم أو جاهل، والعلم شرف لا حد له، ولا يجهل قدر العلم وفضله وفضل أهله إلا الجاهلون. بالعلم النافع تبني الأمم أمجادها وتشيد حضاراتها، به تسود الشعوب وتبنى الممالك، بل لا يستطيع المسلم تحقيق العبودية الخالصة لله تعالى على وفق شرعه، فضلا عن أن يبني نفسه كما أراد الله سبحانه وتعالى، أو يقدم لمجتمعه خيرا أو لأمته عزا ومجدا إلا بالعلم. أيها الحفلة، العلم حياة القلوب ونور البصائر وشفاء الصدور ولذة الأرواح وأنس في الوحشة وصاحب في الغربة ومحدث في الخلوة ودليل عند الحيرة وحاد عند الشبهة ومنقذ في المحنة، وهو الميزان الذي توزن به صحة الأقوال وتقاس به سلامة الأعمال. به يعرف العبد ربه ويعبده كما أمر وشرع ويذكره ويوحده. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: ألا إن الدنيا ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالم أو متعلم. أنا أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.